مرحبا بكم. بالنسبة لأهم الأخبار التي تصدرت اليوم الصحف الهولندية وأيضا الصحف البلجيكية وأهم ما جاء فيها، هناك خبر مفرح لبعض اللاجئين الذين كانوا قد أتوا من أوكرانيا أثناء بدء حرب روسيا وأوكرانيا. هؤلاء اللاجئين يعني عرب أفارقة كانوا يدرسون أو يشتغلون في أوكرانيا، وبعد اندلاع الحرب جاءوا يعني كلاجئين كما جاءوا يعني اللاجئين الأوكرانيين، وكان قد قدم لهم يعني حماية مؤقتة. يعني الآن منذ أن بدأت حرب روسيا وأوكرانيا تقريبا يعني سنة ونصف، وكان من المتوقع يعني الحكومة الهولندية كانت قررت أنه يوم الاثنين 4 سبتمبر أن يتم طرد هؤلاء الأشخاص الذين عددهم تقريبا 2200 شخص. يعني كانت قد قررت أن تقوم بإخراجهم من مراكز اللجوء، إما أن تقوم بإعادتهم إلى يعني بلدانهم الأصلية أو دول خارج دول الاتحاد الأوروبي، أو يعني سيقومون بطلب اللجوء في هولندا، ولكن نسبة طلب أو قبول طلب اللجوء لهم يعني ضئيلة جدا. يعني تقريبا 500 شخص يعني وافقوا أن يغادروا هولندا، وسيقدم لهم يعني مساعدة مالية في ذلك يعني تتراوح ب5,000 يورو. يعني 500 شخص وافقوا أن يعودوا إلى بلدانهم الأصلية، وهناك 700 شخص يعني قاموا بطلب اللجوء، والآخرين يعني لم يقوموا بالرد على تلك الرسالة التي توصلوا بها من قبل إندي منذ أسابيع. يعني إندي كانت قد أرسلت لهم رسالة يعني ماذا يريدون؟ هل يريدون العودة إلى بلدانهم أو يريدون طلب اللجوء في هولندا؟ يعني إذا لم يتم يعني الرد على تلك الرسالة التي توصلوا بها سيتم إخراجهم من يعني مراكز اللجوء. كان هناك 3 شباب يعني بينهم مغربي وشابين من الهند. هؤلاء الشباب رفعوا دعوى قضائية على هذا القرار في المحكمة في مدينة لاهاي. يعني كانت هناك 3 جلسات، الجلسة الأخيرة كانت اليوم. يعني القاضي كان قد أعطى يعني الحق لهؤلاء اللاجئين. يعني القاضي قال بأن هذا القرار لا يسمح لهولندا أن تقوم أو أن تتخذه في حق هؤلاء اللاجئين. هذا القرار ممكن فقط الاتحاد الأوروبي هو أن يقرر إذا كان أن يقوم بطرد هؤلاء الأشخاص وإرجاعهم إلى بلدانهم، مع العلم أنهم كانوا في أوكرانيا وجاءوا مع اللاجئين الأوكرانيين، يجب عليهم إعطاء يعني حقوقهم كلاجئ يعني الشخص الذي يحمل الجنسية الأوكرانية. الحمد لله اليوم المحكمة حكمت بشكل نهائي على القرار الذي كانت تريد الحكومة الهولندية اتخاذه، وخاصة يعني الوزير المكلف بالهجرة واللجوء، وسيتم إلغاء هذا القرار. يعني لن يتم طرد هؤلاء اللاجئين من مراكز اللجوء، سيظلون هناك يعني كغيرهم من اللاجئين الآخرين، يعني حتى يتبين يعني حرب روسيا وأوكرانيا إلى أين ستصل. يعني هذا الخبر مفلح لهؤلاء الأشخاص. يعني توصلت برسائل كثيرة من قبل يعني الأشخاص الطلبة الذين كانوا يدرسون في أوكرانيا، يعني يسألونني يعني ما هي يعني هل هناك يعني أخبار جيدة في هذا الموضوع، أو ستقوم يعني الحكومة الهولندية بإرجاعنا يعني بطردنا وإرجاعنا إلى بلدانهم. يعني بما أن هذا الخبر اليوم يعني تصدر الصحف الهولندية، أقول لهم يعني هنيئا لكم، ونتمنى يعني لكم أيضا الحظ كاللاجئين الآخرين موجودين في هولندا. ننتقل إلى خبر آخر. الحكومة الهولندية تريد أن تقوم بمساعدة المواطنين الذين يعيشون في هولندا، يعني بسبب ارتفاع أسعار الطاقة وأيضا يعني التضخم وارتفاع أسعار المواد الغذائية والوقود وغيرها من أشياء كثيرة التي ارتفعت أثمنتها. يعني في هولندا يعني هناك تقدير بأن في سنة 2024 ممكن أن يصل عدد الأشخاص الذين وصلوا إلى مستويات الفقر يعني 1,000,000 شخص. لذلك يعني أعلنت منذ أيام الحكومة الهولندية أنها ستقوم بتخصيص مبلغ مالي 2 مليار يورو لدعم هؤلاء العائلات، ويعني الأشخاص الذين يشتغلون ولديهم راتب منخفض، أو الأشخاص الذين لديهم يعني راتب متوسط، والأشخاص الذين يعيشون على مساعدة أوتكرين. يعني المساعدة التي سيتم تقديمها يعني لا زالت غير معروفة، ولكن هناك يعني تسريبات التي توصل بها يعني الصحفيين في هولندا
بأن هذه المساعدات ستشمل دعم العائلات في يعني دفع الإيجار، يعني هورتوسلاغ، ممكن أن يتم يعني تعويض بعض العائلات في دفع يعني يعني الكراء الشهري، وأيضا سيتم دعم رواتب الأطفال. ولكن الحكومة الهولندية لا تريد أن تقوم بإعطاء يعني مبلغ كبير كهذا يعني الذي ذكرته 2 مليار بدون أن تقوم بإرجاع مبلغ آخر إلى يعني ميزانية الدولة أو ميزانية خزينة الدولة. يعني الآن الخطة التي تريد الحكومة الهولندية أن تقوم بها هي أن تقوم برفع أسعار الكحول وأسعار يعني السجائر وأسعار الوقود. يعني أيضا ستقوم برفع ضريبة الدخل على الشركات وأيضا الأشخاص الذين يعني يحصلون على رواتب مرتفعة جدا، هؤلاء الأشخاص سيدفعون تقريبا يعني ضريبة بنسبة 50%. يعني لذلك يعني هولندا كما يقولون الهولنديين يعني النكس خراطيس، يعني هولندا تقوم بإعطاء، يعني الحكومة الهولندية تقوم بإعطاء ولازم أن تقوم يعني بإرجاع ذلك المبلغ الذي قامت يعني بدفعه في المساعدات يعني الأشخاص الذين يعني يحتاجون إلى المساعدة. والغريب في الأمر أيضا بأن الحكومة الهولندية تقوم بهذا العمل فقط يعني مع المواطنين، أما بالنسبة للمساعدات التي يتم تقديمها لأوكرانيا يعني لا تشترط فيها، كما تم الإعلان في يعني الأسابيع الماضية بأن هولندا مستعدة لدعم أوكرانيا بطائرات حربية من نوع F-16. تقريبا هولندا لديها 42 طائرة حربية من نوع F-16 قيمتها تصل إلى 15 مليون يورو للطائرة الواحدة، وتريد أن تقوم بتقديم لأوكرانيا تقريبا يعني 10 طائرات، ولكن هي تريد أن تقوم يعني في المستقبل تقديم جميع الطائرات الحربية إلى أوكرانيا، لأن هولندا تريد أن تقوم بشراء طائرة حربية يعني F-35 يعني طراز متطور جدا. لذلك تريد الآن أن تقوم بإعطاء يعني هذه الطائرات لأوكرانيا، يعني بعدما وافقت يعني الولايات المتحدة أن تقوم هولندا بهذه الخطوة مع فنلندا، وأيضا الآن يعني انضافت دولة أخرى كندا، هي أيضا هذه الثلاث دول وافقوا أن يقوموا بدعم أوكرانيا بطائرة حربية F-16. ولكن اليوم خرج أيضا الرئيس الروسي فلاديمير بوتين في تصريح له قال بأن الأسلحة النووية يعني قاموا باستعدادها لحماية روسيا. قال بأن هذه الأسلحة مستعدة روسيا لأن تقوم باستخدامها لحماية روسيا من أي شيء، يعني كما يعني وعد، وهذا قام به يعني فلاديمير بوتين مرارا وتكرارا، يعني قام بتهديدات كثيرة، يعني كل مرة يخرج بتصريح ويهدد، ولكن مدى جدية هذه التهديدات لا أحد يعرفها. ولكن الآن بعدما يعني ازدادت يعني توتر هذا الحرب، يعني بعدما سيتم تقديم هذه الطائرات الحربية يعني إلى أوكرانيا، ممكن أن تكون يعني سنة 2024 يعني سنة يعني صعبة جدا، ممكن أن تكون هناك تغييرات كثيرة في هذه الحرب، يعني لا نتمنى ذلك. وأيضا يعني الصواريخ التي تمتلكها روسيا يعني كما صرحوا يعني تستطيع الوصول إلى مسافة 18,000 كيلومتر، يعني ستصل إلى أمريكا أو الدول الأوروبية بكل سهولة، وستستهدف يعني الأماكن التي تريد استهدافها يعني بالتدقيق جدا، يعني لا نتمنى ذلك، وإن شاء الله يعني أن يحفظ الجميع. لننتقل إلى خبر آخر، بما أننا نقترب من الانتخابات الهولندية بعدما استقال يعني الحكومة الهولندية في الأسابيع الماضية، رئيس وزراء الهولندي مارك روتا استقال، وأيضا وزيرة المالية استقالت، وأيضا هناك 3 أو 4 يعني أعضاء في أحزاب أخرى استقالوا. والآن اتضح أن هناك 3 أشخاص ممكن أن يصبحوا رئيس لوزراء هولندا إذا يعني حزبهم حصل على أغلبية الأصوات في الانتخابات القادمة. وهنا هؤلاء الأشخاص يعني أولهم هي مونا كايزر التي تنتمي إلى حزب المزارعين، حزب المزارعين الذي حصل على شعبية كثيرة جدا في هذه الأشهر الأخيرة بسبب يعني مشاكل النيتروجين. عدد كثير من الأشخاص صوتوا على هذا الحزب وحصد مقاعد كثيرة جدا.
رئيسة هذا الحزب تدعى كارولينا، ولكن رئيسة الحزب لا تريد أن تصبح رئيسة الوزراء. لذلك هناك يعني نائبة عنها تسمى أو تدعى منى كايزر، يعني هي مستعدة أن تصبح رئيسة الوزراء الهولندا إذا فاز حزبها في الانتخابات القادمة. وهناك يعني أيضا امرأة أخرى تدعى ديلان التي تنتمي إلى حزب فيفيدي الحزب الذي ينتمي إليه مارك روتا رئيس الوزراء الهولندا السابق. هي أيضا رشحت نفسها أن تصبح رئيسة الوزراء هولندا إذا يعني فاز حزب فيفيدي في الانتخابات. وهناك الشخص الثالث الذي يدعى بيتر أومتسيخت. هذا الشخص كان ينتمي إلى حزب آخر، وفي الأسابيع الأخيرة يعني أنشأ حزبه الخاص به، وهذا الشخص يعني لديه شعبية كثيرة جدا، يعني مقبول لدى الهولنديين بسبب المداخلاته يعني الكثيرة في البرلمان الهولندي. يعني كان يناقش يعني ناقش عدة مرات يعني وعرض عدة مرات يعني الحكومة الهولندية، ويعني نسبة كبيرة أن يصبح هذا الشخص يعني رئيس الوزراء الهولندا. ولكن هو يقول بأنه لا يريد أن يتسرع أن يصبح يعني مباشرة رئيس وزراء الهولندا، بما أن حزبه يعني تقريبا فقط شهر منذ أن تم إنشاؤه، ويعني مشروع الحزب الذي أنشأه يعني يقول أنه سيعطي أهمية أكثر للطبقة الوسطى وأيضا الفقراء في هولندا. لذلك ممكن أن يحصل على عدد كثير من الأصوات في الانتخابات القادمة. يعني أيضا أريد منكم يعني أن تقولوا ما هو يعني الحزب المفضل لديكم في هولندا، وما هو الحزب الذي يعني ستصوتون عليه، وأيضا ما هو الحزب الذي تتوقعون أن يصبح. يعني انتقل إلى خبر آخر، يعني خبر من المغرب. يعني جريمة قتل تسبب فيها خفر السواحل الجزائرية. 4 شبان يعيشون في فرنسا حاملين الجنسية الفرنسية ولكن أصولهم مغربية، ينحدرون من مدينة وجدة، ومدينة وجدة تقع في الجهة الشرقية في المغرب، يعني الحدود الجزائرية والمغربية. هؤلاء الأشخاص يعني كانوا يتواجدون في شاطئ سعيدية، يعني مدينة قريبة من مدينة وجدة، يعني مدينة سياحية. يعني أغلب يعني المغاربة الذين يقيمون في الخارج ويعيشون في الجهة الشرقية يفضلون هذه المدينة، يعني كونها يعني مدينة جميلة جدا وبشاطئها وأيضا يعني بالأنشطة التي تقام هناك. هؤلاء الأشخاص أربعة مغاربة شبان يعني كانوا في شاطئ السعيدية، وكانوا يمارسون يعني هواية يعني جيتسكي. يعني هؤلاء الأشخاص ممكن أن يكون ذلك يعني بغير قصد، دخلوا إلى يعني المياه الجزائرية، يعني بأن هذا الشاطئ شاطئ طويل جدا ولديه حدود مع الجزائر. بما أن هؤلاء الشباب يعني كانوا يمارسون يعني هوايتهم يعني الجيتسكي، يعني دخلوا بأربعتهم يعني الحدود الجزائرية، وبعد مشاهدتهم من قبل يعني خفر السواحل الجزائرية يعني اتجهوا إليهم مباشرة وقاموا بإطلاق النار عليهم. يعني للأسف قتل شخصين، والحمد لله يعني الشخصين الآخرين لا زالوا يعني على قيد الحياة. يعني هذا الأمر مؤسف جدا أن يحصل بين دولتين إسلاميتين شقيقتين يعني يتشابهان في عدة أمور ثقافية والأمور الأخرى، وأن يعني يتم قتل هؤلاء الشبان بهذه الطريقة يعني عيب وعار جدا. يعني المغاربة والجزائر يعني كإخوة أن تحصل هذه الأمور، يعني الشخص يعني يؤسف لها جدا. نتمنى لهم الرحمة والصبر لعائلتهم. هذه أهم الأخبار التي تصدرت اليوم الصحف الهولندية. شكرا لكم على المشاهدة، أتمنى لكم يعني عطلة الأسبوع جيدة، والسلام عليكم.